يا جماعه احنا بنصور فيديو دلوقتي، المفروض مودي عامل حادثه. لا ما تخافش يا اسطى. بس حظك والله ان المره ما اشتغلتش عليك والله. ايه ده؟ اخيرا حد بيبيع بطيخ بره مدينتي. انا مش مصدق نفسي. ده اكيد هيبقى رخيص ده. ده اكيد هيبقى رخيص ده. يا بطيخ حمار وحلاوه. بس عندكم بطيخ؟ انت شايف ايه يا باشا؟ احلى بطيخ. طب انا عايز بقى بطيخه تكون حلوه كده من الاخر، حمرا. هي دي اللي حمرا يا باشا. بطيخه يا باشا، انت فهمت ايه بس؟ انا عايز بطيخه حمرا كده محترمه، الله يخليك. طب يلا خليك معايا. الله ينور والله يا باشا بجد. بكام بقى اصلا البطيخه؟ انت منين يا باشا؟ انا من مدينتي. البطيخه ب $100. $100 ايه يا باشا؟ انا مش معايا دولار. معاك بيه طيب؟ معايا بس 1000 جنيه تقريبا في العربيه. طب خلاص يا باشا ولا يهمك، ولو معكش خالص هناخد ال1000 جنيه. ربنا يخليك والله يا باشا، ربنا يخليك. اختار بقى واحده كده تطلع. اختار البطيخه اللي تعجبك. انا هاخد البطيخه دي. دي؟ ماشي، دوق بقى اهي فتحتها لك. حمرا. بس دي مسخه يا باشا. حمرا يا باشا. دي طعمها بايظ خالص. انت عندك برد. لا دي قرع. لا انت عندك برد. لا بعد اذنك شوف لي واحده ثانيه. لا ما في خلاص اتفتحت. بعد اذنك شوف لي واحده ثانيه. فتحت يا باشا زي اللي اشوف لك واحده ثانيه. انت هتاخد البطيخه، انت من مدينتي بتقول. طب انا مش عايزها يا عم، انا حر. ماليش فيه، اتفتحت يا باشا، انت هتهزر معايا يا باشا؟ انا قلت لك اصل ايش يا عم في ايه؟ طب انا مش عايزها. يعني ايه مش عايزها؟ يا عم انا مش عايزها. يعني ايه مش استنى يا عم. يا عم انا مش عايزها. خد يلا البطيخه. صورت. انت بتصورني ليه حضرتك؟ بتصورني ليه؟ خد البطيخه. مش هاخدها حضرتك. صورتك انا وهجيبك. يلا يا عم مش عايزها. والله ما واخدها. مش واخدها والله ما واخدها. تاكس. بقول لك يا اسطى مدينتي. يلا. يلا يا نهار ازرق، ده جه مدينتي ازاي ده؟ ايه ده؟ ده بيقول له على مكان بيتي. ايه ده؟ هات $1000. لا مفيش حسن. ايه اللي انت عبيط يا ابني؟ انت مني بطيخ، ما خدتش اخد البطيخه ومش اديتني فيه فلوس. بطيخ يا ابن المجنون، انا خدت منك. امال مين ده؟ ده حسين اخويا ده. حسين اخويا؟ هناك اهو. يا ابن الكلب. يا ابن الكلب يا حسن. يا رب يمشي بقى ويختفي. انت لا هات $100 وخد البطيخه دي. يا عم انا مش عايزها. يعني انا مش عايزها؟ مش عايزها. حق يا باشا، انت مش فتحتها واكلت منها حته؟ انت اللي اكلتني، انا ما اكلتش حاجه. والله جاي عليا بخساره، وانجز بقى بدل ما اوديك الاسم. ولو جه عليك بخساره كنت هتدفع 200 جنيه تاكسي لحد ايوه. ها؟ كنت هتدفع 200 جنيه لحد ايوه مدينتي. اتصرف هات الفلوس. طب انا معيش $100. هاتهم بالمصري. كام يعني؟ 3000 جنيه؟ لا 4. 4؟ انت بتحسبها سوق سودا يا حكومه مصر. خلاص يا عم هتوديني في داهيه. هات يا عم ال 3000 جنيه. معيش الا فيزا. لقيت يهم اهي. ما الفيزا عطلانه. طب حولهم لي. احولهم لك ازاي؟ انستا باي. انستا باي؟ انتوا عرفتوا انستا باي كمان؟ عارفين كل حاجه. يلا معاك نت؟ لقطني وتظبط. يا عم $100 بتاعتك اهي. اهي اتفضل. خد البطيخه كده، احنا حبايب. طلب اخير عشان النفوس تبقى صافيه. اتفضل. اطلب لي اوبر. لا لحد كده بقى، لا ما تفتكرنيش مش ناصح. مش عشان من مدينتي يعني. مفيش زبون بيطلب اوبر للبياع بتاعه. تصدق اقنعتني. ومنك من مدينتي تعالى وصلني بعربيتك بقى. يلا ماشي كده ماشي. ايوه. وصلت. طب هات البطيخه هتسيبها؟ لا هسيبها ايه ده $100. اتفضل حضرتك.